حملة بدنا نصيف بلبنان. هالمرة بدي احكيكم من جبال عكار، من أجمل منطقة بلبنان وأكبر غابة أرز وأجمل غابة شوح بلبنان. تنقول للمغتربين، لأهلنا المغتربين بكل بلاد العالم، تعالوا صيفوا بلبنان، تعالوا شوفوا الآثار لبنان الحلوة، شوفوا قلعة بعلبك، شوفوا قلعة صور، قلعة صيدا، قلعة جبيل، شوفوا الآثارات الحلوة، شوفوا شط لبنان الحلو وجباله الحلوين. أهلا وسهلا فيك، لبنان ناطركم، بحبكن كثير. بس هون بدي اتوجه للداخل اللبناني. أول شيء لشركة ميدل ايست يلي شركتنا الوطنية يلي نحن بنشوف حالنا فيها، ترخص أسعارها تيقدروا المغتربين يجوا وهن مرتاحين، مش يجي العائلة يتكلفوا 10000 دولار ticket رايحة راجعة للعائلة. مقارنة مع بقية الشركات الطيران، شركة ميدل ايست هي الأغلى بالشرق. اعملوا معروف، خفضوا أسعار ال ticket كرمال المغتربين تيجوا. كمان المطاعم والاوتيلات والملاهي والمحلات والبلاجات محل ما بيقصدوها المغتربين، مش تقولوا هذا جاي معه مصاري من كندا ومن استراليا ومن الخليج معبى خلينا ننتفوا، لا، هيدا من بلدكم وهيدا من اهلكم، هذا لازم يرجع، وهذا دعم كبير لاقتصادنا الوطني ولمعنوياتنا نحن كلبنانيين. بدنا اهلنا كلهم يرجعوا، ساعدونا كلنا تنرجع نصيف بلبنان.